Hello, hi guys، كيفكم؟ شو الاخبار؟ So لما سافرنا على سيشلز اخذت الدرون تبعيت خالد، لان ما كان في وقت انه اشتري درون تاني، لان فجأة صارت السفرة، تمام؟ فالمهم قلت له، اخذت الدرون تبعيته، قلت له حروح صور كم لقطة ورجع لك اياها، تمام؟ قال لي okay. المهم بسيشلز ضاعت الكاميرا، مش ضاعت ولكن طيرتها وفوتها ب بعدين بشرح لكم القصة، okay؟ بس المهم ما قدرت اجيبها، مستحيل يعني كان قادر اجيبها. فالمهم جبت له كاميرا ثانية، فهلا بدي اعطيه اياها. انا شو قلت له قبل؟ قلت له اول ما رجعت، قلت له في شغله اول ما اعطيك اياها حتعرف انت شو صاير. فهلا هو صار له من اول ما رجعنا من سيشلز لهلا هو عم يستنى شو المفاجاة اللي انا عامل له اياها، فهو متوقع شيء خرافي، بس حاعطيه كاميرته يعني بس. فهلا حورجيكم شو ردة فعله، تمام؟ نعمل suspense. Okay، جاهزين للمفاجأة؟ جاهزين، اه. انت شو بتتوقع المفاجأة؟ ولا شيء. لا والله جد، شو بتتوقع؟ بالاول فكرت صراحة حامل، فكرت حامل، بس قال سوي لي هيك زي الغوريلا. شو توقعتوا؟ نيويورك، I don't know. والله فكرت حامل، that's all، لانه سوينا لكم نفس Okay, no. انت حامل؟ Say والله. لا اكيد مش هي حامل، انت حامل معناتها. Say والله. Say والله. قولي والله العظيم مش حامل، قولي والله العظيم. لا، عارف. لا لا، بعمل suspense. Okay. والله العظيم مش حامل. ثواني ثواني، حجيب لكم الشغلة، okay؟ بدون ما احكي ولا كلمة، انت حتفهم كل الموضوع. Okay. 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 Okay؟ لا لا لا، مش هي. نحن ما نحكي في ال شكلي مثل البيضة. Okay. It's something, it's a bro. انتوا حتكتشفوا شوية. طب ممكن نشوف عشان نكتشف ولا؟ Can you stand here لأنه الإضاءة سيئة؟ أنت sit عادي. طب بصير تفرجيني عشان نكتشف ولا مش؟ احزر شوية. شو يعني؟ لا تفتح. عادي له. Okay. It's for both of you guys. والله it's closed. لا تفتح. والله ما افتح. حلفت. والله. ما صورتها. عم بتفرج بعيوني ونسيت الكاميرا. ما شاء الله شو عبيط. Sorry. Okay، 3 2، انتوا حتفهموا القصة كمان. Okay. بعدين هو شيء عادي، okay؟ بس انه انتوا حتفهموا القصة، okay؟ انتوا عملتوا But you will understand the story. Yeah. انتوا عملتوا suspense لحالكم على القصة كلها، يعني عقدتوا الامور. يا يما. الموضوع كان تافه. I know, I was thinking. انت قهرتونا، عشان هيك انت قهرتونا كل يوم. I was telling Khaled, I was like ممكن احنا بنسوي لها. أنتوا عملتوا قصة. قبل اسبوعين، يمكن ولا اسبوع، صح؟ قبل أسبوع. من قبل اسبوع وانتم بتمشوا كلنا نفرجيكم شغله. مرة واحدة قلت لك. اكيد بدي اخاف، بدي أعرف. لا ثاني لا. هي مرة واحدة قلت له، انا قلت له خلص حاعطيك شغلة، انت حتفهم القصة كلها. ايه. شو هي؟ امانة انت حامل؟ والله حامل. شو معك؟ هلكني. لا لا، مش حامل. يلا. يلا. ايه. وين شو صار فيها؟ بس لا دقيقة، قبل ما اخذها بس تعرف شو صار فيها؟ راحة ولم يعد. شو؟ مش لازم تجيب. Bro، جبتها مش العاد. ثواني، عندي كمان شغلة، ثواني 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 ثواني. عن جد ذهب ولم يعد. هاي بقايا الضحية تبعيتك. لا والله بخلي لك اياها، والله بخلي لك اياها، لا والله لا والله لا والله. الدرون طارت، بس هاي ضلت معي يعني. بس انا بدي اصورك هسه وانت حاملها بالله، بس امسكهم الثنتين بالله، امسكهم الثنتين، خليك والله. يا الله. Oh my goodness. خلص، شكرا bro، بس هذه ذكرى لإلك. ما بدك اياها bro؟ والله حبيبي bro. والله. والله حبيبي. يا بس الله. والله والله ليش تشتريها؟ والله والله قلت لي عادي يعني، والله عادي ليش تشتريها؟ خلص okay. المهم يا جماعة، فكرة هاي الدرون شو صار فيها؟ شو؟ جدا غريب، تمام؟ يعني شوف نحن وين كنا؟ بسيشلز، صح؟ كنا بسيشلز، okay؟ طيب. المهم طيرت درون، عم باخذ لقطات انا للمكان، للاشياء الحلوة. خلصت لقطات، فبعدين نزلت الدرون، بعدين تذكرت انه الغيوم شكلها حلو. فبدي طيرها اخذ لقطات للغيوم. طيرتها قعدت اخذ لقطات. ايه قبل ما طيرها قالت ساره غيث خلص بلاها بكفي، خلص بلاها بكفي، خلص امشي نروح. قلت لا بدي اخذ اللقطة. طيرت الدرون، عم باخذ لقطة الغيوم وانا مبسوط هيك عم طلع على الشاشة والغيوم تمام. فجاة الشاشة صارت سوداء، انا ما فهمت شو صار. تمام، فجاة بتشتغل الشاشة بعد تقريبا شيء 5 ثواني او 10 ثواني بتشتغل الشاشة. وين الدرون؟ بين الشجر. تمام، معلقه بشيء يعني هي على الارض بس بين شجر مش معروف هي وين. فانا شو طلعت على وين كانت الدرون اخر شيء، يعني عرفت انه وين كانت، فطلعت هيك عرفت انه فوق الجبل على مكان فوق الصخرة، فوق الصخرة. تمام. Okay. فالمهم انا عرفت انه بهالمكان، يعني عرفت وين مكانها، وبال GPS طلع لي هو وين مكانها قد ايه بعيد عني. بلشت امشي. هذا وين؟ بيوم ال anniversary. انا حط لكم هلا بس المكان انه وين كنت انا، okay، وين كانت هي وشو عملت. تمام، هي اللقطة موجودة بالتصوير تبع اليوتيوب، فيديوهات اليوتيوب في لقطة منهم هلا حطلع لكم اياها، ححط لكم وين انا كنت واقف وين الدرون هي. تمام، okay. So مكان الدائرة هذا من فيديو اليوتيوب. تمام، مكان الدائرة هو المكان اللي نحن كنا فيه، مكان السهم هو مكان ما نزل فيه الدرون. تمام، فانا مشيت من الفيلا هاي، okay، ضليت امشي عم بلحق ال GPS، عم بمشي عم بمشي عم بمشي بين الخضار، يعني مكان ما في انه ممشى او شيء، لا عم بمشي انا بس عشان اقرب عليها. فالمهم وصلت على اخر شيء اللي هو عند الصخرة هاي الطويلة. فقد ايه بيني وبين الدرون؟ تقريبا 10 امتار. طلعت هيك فوق يعني اخت والله 10 امتار طويلة، يفضح عينه وين 10 امتار، كيف بدي اطلعها؟ قلت لازم اطلع لفوق، لان انتبهت انه في فيلا فوق، لازم اطلع لفوق شوف اذا شو اسمه الدرون موجود فوق. المهم طلعت لفوق، بعد ما وصلت اسالهم في فيلا هونيك، يقولوا لي ما في، في فيلا هونيك، يقولوا ما في، في فيلا ولك والله شايفها انا، يقولوا لي ما في. المهم سالنا يمين يسار، طلعت هالفيلا عليها securities بلاوي، يعني مسكرينها وممنوع حدا يقرب لها وممنوع حدا يفوت عليها. تمام، لان جزيرة، لان الفيلا شخصية. تمام، لحدا private residential villa. Okay، لحدا، مش انه للاوتيل. Okay. فالمهم حاولنا بدنا نيجي نفوت، بس بدنا ندور على الدرون، ما كانوا يخلونا. لمين الفيلا؟ للرئيس، the president. لا. ليبرون. لا لا لا، كيف بدي لكم؟ لا لحدا، okay، واصل هون. لا هون. هون هناك. ايوه هون هناك. فانا شو الدرون ضربت عنده، ما في حدا الفيلا، هن كانوا بينزلوها وقت العطل عندهم. تمام، فالمهم فاتت لعندهم، فقلت لهم والله انا من هنيك، انا من دبي وكذا، وانه اذا فينا بس نفوت، بس security يجي معنا بس عشان اخذ الدرون. المهم دخلونا، شو الصدفة سبحان الله. بس ما دخلونا من ورا لتحت. ايه دخلونا من مكان انه بس مشان المهم دخلونا من ورا، okay. يعني ما فتنا على الفيلا فيلا رسميا، بس دخلونا من ورا انه عشان نوصل لمكان الدرون مشان اخذها واروح. اقسم بالله انه وصلت عند مكان الدرون. تمام، ايه وصلت عندها، يعني في ال GPS في هاي الشاشة اللي ورجيتك اياها اللي ضلت معي الريموت، وصلت عندها يعني بيني وبينها متر، بس وينها هي؟ Bro شفت هلا بورجيك عن الصخرة، شفت الصخرة العالية هي هنيك، بس في تحت على الارض، يعني فوق الصخرة على ارضها في ورق شجر. هاي الورق الشجر انا يعني نطيت هيك نزلت لتحت شيء بدي اعرف، فشو انا على الحفه وتحتي في البحر، هاوية البحر. فانا اجيت بس حطيت اجري اول اجر، وقع ورق الشجر هيك طلع فضل، يعني صخرة بس فيها نزله، فاذا وقعت انا لتحت بعلق بين الصخرة هيك بنزل هيك برق، فهمتوا؟ بعلق بالنص. انا وقف قلبي وانا وين؟ انا بالنص، انا بنص المكان وانا ما اعرف اتحرك يمين او يسار، وكان حيوقف قلبي اقسم بالله. بس مشان اجيب الدرون تبعيتك ضاع عينك. المهم ساره قالت لي غيث بلا الدرون رجع. عملت فلاش باك هيك لما قالت لي بلا ما تصور لقطة الغيوم رجع، قلت والله ما اجيب الدرون، اشتري له وحده ولا خوذه. اورجيكم اللقطات هلا وقت انا كنت okay عم بمشي تحت، وين كانت الصخرة موجودة فوق، وبعدين لما طلعت لفوق وقعد عم بدور على الدرون. والله الحمد لله سلامتك صراحة. بصير معنا اكشن يعني قلبي كان حيوقف اقسم بالله. يعني لحظة انا واقف على الحفه وانا ماني منتبه، يعني واقف على حفه الصخرة العالية بس انا ماني منتبه انه انا واقف هنيك، لان الارض طبيعية عادي، بس قد ما بيوقع وراء شجر فكون انه مثل هيك طبقه عادية، فانت بتمشي تلاقي حالك انسحبت. دائما لازم يصير معي اشياء غريبة. المهم ضيعت الدرون وبعيدة عني تقريبا شوي، تمام؟ يعني لازم امشي انا هيك، okay هيك، بس هيك وين انا؟ في يعني في جبل، مش عارف انا وين. عم بحاول، عم بحاول انه اوصل للمكان، بس كل ما عم بمشيني بمكان غريب. وين بدي امشي هون؟ وين بدي الاقيها هون؟ مش طبيعي. انزل معك؟ يلا نطي. انتبهي هون الارض بتزحلق. ايه يلا نرجع لكم على هال view. Okay so صار لها 40 دقيقة ضايعة. هي المفروض انه هيك هيك بالضبط فوق هاي الصخرة. كيف اطلع؟ شو اسوي؟ شو اسوي؟ ولد مش طبيعي، ما حنلاقيها. خلص راحت الدرون يا جماعة، حظ زق مش طبيعي يا جماعة، مش طبيعي. وصلت عنده، ليكو وين أنا، ليكو وين. لا مش طبيعي، خطوة لقدام بصير صخرة. لا مش طبيعي، ما عم لاقيها، ما عم لاقيها. هي هون جنبي، مشكلة ما بتطلع صوت يعني، كمان راح الصوت منها. إن شاء الله. ما شاء الله، this is a jungle here.